مال الله، مال الله اخوي، مال الله، انا سوري يا اخوي، مال الله. مال الله. مال الله، والله الصبح على السيارة يا اخوي. لك انت حرام يا زلمة بلدنا. اخوي انا سوري، مال الله، والله من الصبح على السيارة. انا سوري من بلدك اخوي. ما بتحب ابن بلدك اخوي؟ والله انا سوري. هذول كلهم لي يا اخوي. اي مصاري؟ لحظة شوي. اخوي شو هذا اخوي؟ بتستاهل اكثر ولو. في تليفون، تفضل. تسلموا اخوي والله. الشنطة كمان؟ ايه الشنطة، تفضل. الشنطة ولو. والله ما بعرف بدونكم شو بعمل. اخوي شو بدك نحن ندفع؟ استا والله على راسي يا اخوي، والله هذول السوريين ضحك عليهم بسرعة يا زلمة. شو حكيت؟ شو شو؟ ها؟ انت تستاهل اكثر، ما كنت لبنان، ليه تستاهل اكثر؟ ولا شيء. تستاهل اكثر. ما عليك، ليه شوي بدك لك قلنا يا زلمة الاول لبناني. ماني لبناني يا اخوي. لك قلنا من الاول يا اخي. وعندنا معك السيارة، معك البيت. عشان اخوي. ايه. والله اخوي. ثانية شوي، لا لا تؤاخذنا، بس ثانية شوي. يا اخوي. ثانية شوي. وين؟ وين؟ قوم شوي، قوم يا اخي، قلنا من الاول لبناني.